المقبرة وماكو شيء. سيكي، انت لا تخاف، هي هاي مقبره والمقبره ما تسوي شيء. وانا يا ما اخاف، راح افلتها. سيكاو حبيبي، غلط تذبها بالقاع، راح اعطيك علاقة وشدها وشمرها ورا الشجرة. هو مو شيء ببالك، هي مو لعبه ومو جاي وذبها. شيء اكيد وياها المقبلات مالتها. انا جايب لك بطل، هاك سيكاوي. شنو هي مال بكاسر؟ مو صوجك، صوج اللي يعطيك وياه ثلج. يلا، بقت اخير غرفه، خل نروح نشوفها ونرجع. يلا مشينا اخوي، مشينا. قوم حسين، شريد جتنا جنيه. صديق. يا بار جني. سيكاو حبيبي، انت لا متى تخاف، ولك هذا الجن متواضع. يعني هذا ما يسوي شيء؟ حبيبي، هذا ما يخوف، ولك هذا من يضوج يظل يسوي بيت بوكس. بس لا، هاي مالتك الهيج. يلا عمي، مشينا مشينا، خل نروح. يا ولد، رحمة لامك، تعال طلعني يا ولد. يا باني، شنو هذا المسجون؟ سيكاوي، ولك هذا مين هذا المسجون؟ يا ولد، انت مين؟ حبيبي، انا من السقوط انا حبيبي. معبود، هذا شو يحكي؟ صديقي، انت بيك شيء؟ قل لي، انت يا وين جابك هنا؟ غير حظ جابنا هنا، غير هذا الجن ابو راس اسمه. يا جني، تخاف من جني؟ سيكاوي، ايش ردنا اخوي؟ يا ولد، طلعوني، رحمة لوالديكم، انا عبتوني. انت الزاوية يوم امسك دلش.